اليوم رح نعمل سوا هلال، ممكن لديكور أو لزينة رمضان. أول شي بنبدأ بنلف الحبل على الهلال المعدن، ثبته بالسيليكون، بلشنا نلف. حنحط الحبال. حطيت 11 حبل، 11 عقدة، يعني كل حبل بيعطي خيطين فينا نقول أو حبلين. تركنا أول 3 عقد اللي هن 6 حبال، وحنشتغل بالخمسة. أول شي حنبلش بال square knot، بعدين نعمل نص معين. عملنا نص معين، المعين اللي بعده حنعمله بنفس الحجم، بس اللي بعده حنصغر بالتدريج المعينات. حنبلش نصغر بالشكل أو المعينات اللي معنا. حنترك أول حبلين وما نشتغل فيهم، نتركهم بس، يعني حنشتغل بالثلاث أحبال اللي من الطرفين. كمان حنصغر الشكل، بنقيم الحبلين اللي على جنب وبنشتغل بالبقيانين. حنشتغل بأول 3 عقد. هلا بعد ما خلصنا الشكل اللي بالنص، آخر حبل ما راح اشتغل فيه، حاشتغل بس بأول 5 حبال، وحأعمل الشكل اللي هو عبارة عن زيجزاج. الجهة الثانية كمان حنشتغل بثلاث عقد، وحاترك أول حبل من جهة النص وحاشتغل بالخمس حبال البقيانين. أنا حبيت أعمل الشكل الزيكزاك بشكل متعاكس، يعني بتحبوا انتو تعملوه نفس الشي نفس الشكل بيمشي الحال، يعني هذا حسب بقى ذوقكم واختياركم. هذا الشكل النهائي للهلال بعد ما علقته. بتحبوا أي شيء اقتراحات أو شيء نعمله مع بعض، اكتبوا لي تحت بالتعليقات.